والله يظل هي اكثر، يظل ايه هي اكثر. انا نستعير العبارة ان المسرح هو عملية ولاده، واللي يولد هو الممثل. donc هي اليوم عملية ولاده، خلينا نقول عملية ولاده قيصرية اليوم، لانه تجربه يعني فريده، تجربه حتى حد ما كان يتوقع شنو هي تبعاتها وين باش تهز. اجمالا رايي الشخصي يعني اجمالا التجربة اعتقد انها تجربه ناجحة، انه الفتاة هذه وصلت، الفتاة هذه طالبه من غرب ماو، ذكرت لي مرة جملة لليوم نذكرها، قالت لي كان عندي حلم حياتي اني نعرض في جندوبه كهو، نبدا نقراها في المسرح البلدي قدام فنانين ومفكرين وسياسيين ودي ودادو هدادا، فهمت الفازة؟ donc نحييها ونحيي les jeunes الكل اللي شادين صحيح، وديما نقول اللي يحب وبالحب تنجم تمشي لبعيد برشا. هذا العمل منقوص اللي بها هذه، وحتى حد ما ينجم يشوف انه منقوص. هذا l'avant-première، فما بالك العرض؟ العرض مازال تو الاشتغال على العرض، مازال برشا اشياء باش تنقص. كل الشاب يعتقد في روحه عنده الامكانية انه باش يكون موجود على الخشبة وباش يكون يعني مم بال projet بتاعه، مرحبا بك.